فاميليا كاملين، نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم صراحه انا اليوم ما كنتش ناوي انني ندير فلوغ، ولكن كنت باغي ندير واحد اللايف اللي نتكلموا فيه بمجموعه ديال الاسئله اللي كتجي في القناه، وما كنلقاش الوقت انني نجاوب على يعني الفيديوهات كاملين. كنا غادي نديروا لايف ونصوروه اليوم ونجاوب فيه على الاسئله، ولكن ناجلوا ان شاء الله اللايف. علاش؟ حيت اليوم واحد الجو غيعجبكم بزاف، خصوصا الناس اللي كيعجبهم الثلج الثلوج. غتشوفوا معايا الجو هذا كي داير اخوتي، غتعرفوا لي على الجو اليوم كي داير هنا ثلوج الخوت. ما عرفتش بدا الطوموبيلات كاملين كيولوا بايدين في الجو هذا. المهم المنطقه اللي غادي نزورها اخوتي ما بعيداش هنايا بزاف، شي نص ساعه تقريبا غادي نمشيو في الطوموبيل وغنصور لكم تمايا واحد الجو ثلجي، واحد الجبال، يعني واحد المنظر جد رائع ان شاء الله. المهم نتوما بقاو معايا، وقبل ما هادشي هذا ضروري نديرو الفطور ديالنا. فاميليا الفطور اليوم ان شاء الله يكون فيه البانكيكس، هو كنوجد فيه دابا. عرفتوا كيفاش غيطلع البانكيكس؟ المهم الخوت بقاو معايا نتوما. من البانكيكس غيبان النهار، الا طلع البانكيكس مزيان نهار غيطلع مزيان. المهم دابا اول حاجه غادي نديرو هاد الفطير، كنتصور بانكيكس. الاولى خوتي ما صدقاتش لينا البانكيكس، اصلا عندنا ما نديرو لها حيد خيرات غيرها. بعد ما فطرنا خوتي جا لقيت اننا نشطو الطريق. المهم نتوما خليكم معنا خوتي، غنصور لكم كلشي ان شاء الله. ويلا الى افران ديال المغرب، غنضربو دويره نطلعو للجبال. بيس نعطيو المازور. يا فاميليا يلا وصلنا اخوتي. كاين البرد صراحه. يا مكان سانتيس بان مقلوب. العلو ديال القمه 2502 متر، هي اعلى قمه كاينه هنايا في الكانطون هذا، ولكن ماشي اعلى قمه كاينه في سويسرا. الروزا هي اعلى قمه كاينه في سويسرا. نطلعوا للدويره نشربوا شي قهوه ومن بعد نصوروا. فاميليا منظر زوين هنايا، جينا غادي نتغداو وناخذوا شي حاجه من هنا البوفي، ومن بعد نقصيو ونطلعوا للجبال نشوفوا ثلوج. So zum Nachmittag, so zum Kramlassen. Oh, Entschuldigung. Mama, jeder hat schon Glas für mich. كوفي زوين عندهم هنايا. سير
شويه التزلقات. دابا غنمشي نجيب شي وحده دابا غنتحرك معاها باش العالم مولانا. هاي سنومان كامل. واو بابا سنومان برافو. اول واحد يطلع القمه ديال ايفرست بوحدو هو امير. كمان برافو. برافو.